أصعب وأمتع دوري أبطال في تاريخ الأهلي. رحلة الكاس ال11 كانت مختلفة، رحلة نهوض من الهاوية إلى قمة الهرم. الحكاية بدأت يوم 12 ديسمبر لما تحددت مجموعة الأهلي، واللي شملت على الأهلي والقطن الكاميروني والهلال السوداني، واللي دايما بيطلع للأهلي في البخت صن داونز. أول مباراة للمارد الأحمر كانت قدام نادي الهلال السوداني، واللي فيها خسر بنتيجة 1-0. تاني مباراة للنادي الأهلي كانت قدام صن داونز في برج العرب، واللي كانت فرصة ليه علشان يعوض خسارته الأولانية قدام الهلال، وكان لازم الأهلي يكسب المباراة ديت علشان لما يقابل صن داونز في مباراة العودة يلعب بشكل مستريح، لكن تجري الرياح بما لا تشتهي السفن وتخلص المباراة بالتعادل الإيجابي 2-2. وبكده الموضوع بقى صعب على النادي الأهلي، وزاد صعوبة أكتر لما خسر من صن داونز على أرضه 5-2. لكن بيقدر الأهلي في آخر محاولة ليه إنه يكسب الهلال السوداني، وبيصعد مع صن داونز لدور ربع النهائي. وبيواجه في المرحلة ديت نادي الرجاء المغربي، فريق قوي ومنظم، لكن الأهلي كان أفضل وكسب على أرضه 2-0. وفي مباراة الإياب في المغرب بيتعادل 0-0 علشان يتأهل لنصف النهائي. وبيقع حظه ضد نادي الترجي التونسي، وبيقدر الأهلي إنه يفوز في مباراة الذهاب 3-0 على ملعب الترجي، وفي مباراة العودة بيكون لسه طماع للمكسب فبيكسب كمان 1-0 علشان يتأهل للنهائي برباعية نظيفة ضد الترجي التونسي. ولحد آخر لحظة كان هيلاعب صن داونز في النهائي، لكن قدر الوداد يسجل في اللحظات الأخيرة وبيتأهل ضد الأهلي للنهائي. وزي ما احنا عارفين فالوداد فريق قوي وكسبان البطولة على حساب الأهلي في النسخة اللي فاتت، وبكده بتكون جت الفرصة قدام الأهلي إنه ياخد بطاره، وبيقدر يخرج من مباراة الذهاب بالمكسب بنتيجة 2-1. وعلى الرغم من المكسب لكنها كانت نتيجة مقلقة للفريق، لأن ماتش النهائي هيكون في كازابلانكا اللي الأهلي خسر عليه النسخة اللي فاتت. وبتبدأ المباراة وبيسيطر الوداد بشكل كلي في الشوط الأول، وبيقدر إنه يحرز هدف في مرمى الشناوي. جول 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 جول. الكاس تغني لك يا ودادي، اطلب فؤادي. وبيصعب المهمة على الأهلي أكتر وأكتر، وبيكون شبه كسبان البطولة بسبب الهدف اللي جابه ضد الأهلي خارج أرضه. لكن الأهلي وبشخصية البطل بينسى ضغط الجماهير وإنه بيلعب على ملعب الخصم، وبيقدر يسجل هدف ولا أروع برأسية محمد عبد المنعم. حاسب يا عم، حاسب يا اخويا، علشان يقلب النتيجة لصالح الأهلي. وبيكون فاضل 20 دقيقة على نهاية المباراة، والتوتر بيزيد والدقايق بتمر ساعات، لكن في النهاية بيصفر الحكم وبيعلن نهاية أصعب بطولة للأهلي. وانا الاهلي اللي كان والحاضر، انا